هل أحفادنا في خطر السكري؟ هناك شيء يتغير بهدوء شديد دون أن ننتبه. لم نعد نأكل السكر كما في السابق، صرنا أكثر وعياً، أكثر حرصاً. استبدلناه بشيء يبدو أذكى، طعمه حلو لكن دون سعرات، يشعرك أنك اتخذت القرار الصحيح. لكن لماذا لم تتغير النتائج؟ لماذا ما زالت السمنة موجودة؟ ولماذا لا يزال مرض السكري ينتشر؟ تخيل شخصاً قرر أن يعتني بصحته، توقف عن السكر وبدأ يستخدم محليات، يضيفها إلى قهوته ويشرب مشروبات دايت. يمضي الوقت ويتوقع أن يشعر بتحسن، لكن لا شيء يتغير، بل ربما يشعر أن جسده أصبح أكثر حساسية. لا يوجد ألم واضح، لا يوجد إنذار قوي، لكن هناك شيء ما يحدث في الداخل ببطء وبهدوء، كأن الجسد يتعلم شيئاً جديداً. إذن لا تسأل هل هذا الشيء مفيد أم ضار، بل يجب أن تسأل ماذا يحدث داخلنا عندما نخدع أجسادنا بالحلاوة؟ كيف ولماذا ظهرت المحليات؟ عندما بدأ العلماء يربطون بين السكر ومرض التايب 2 دايابيتيز، أي السكري من النوع الثاني، وهو مرض يحدث عندما يصبح الجسم أقل استجابة لهرمون الإنسولين المسؤول عن تنظيم السكر في الدم، بدأ البحث عن بديل. الفكرة كانت بسيطة جدا: نريد الطعم الحلو دون الضرر. وهنا ظهرت المحليات، مثل سكرالوس، وهو محلي صناعي يتم تصنيعه في المختبر، ويعطي طعما حلوا قويا جدا دون سعرات تقريبا. وستيفيا، وهو محلي طبيعي يستخرج من نبات ويستخدم كبديل للسكر. الفكرة كانت رائعة: نعطي اللسان ما يريد، لكن لا ندخل سكرا إلى الدم. لكن الجسم ليس مجرد لسان، الجسم شبكة معقدة جدا، وعندما يتذوق الحلاوة فهو لا يتوقف عند الطعم فقط، بل يتوقع شيئا آخر. ماذا يتوقع الجسم عندما يتذوق الحلاوة؟ تخيل أنك ضغطت على زر في آلة. هذا الزر يفترض أن يشغل محركا، لكن في كل مرة تضغط عليه لا يحدث شيء. في البداية لن تلاحظ، لكن مع الوقت ستبدأ الآلة بالتصرف بشكل مختلف. الجسم يعمل بطريقة مشابهة. عندما تتذوق طعما حلوا يرسل الدماغ إشارات: هناك طاقة قادمة، استعد، أفرز الإنسولين. لكن إذا لم تصل هذه الطاقة فعلا يحدث نوع من الارتباك. هذا لا يحدث مرة واحدة، بل يتكرر يوما بعد يوم. وهنا يبدأ السؤال الحقيقي: هل يمكن أن يتغير تفاعل الجسم مع السكر حتى لو لم نأكل السكر؟ الدراسات وماذا فعل العلماء؟ في دراسة نشرت في Frontiers in Nutrition، قام العلماء بتجربة بسيطة لكنها عميقة. أخذوا مجموعة من الفئران وقسموها إلى 3 مجموعات: مجموعة تشرب ماء عادي، مجموعة تشرب ماء مع سكرالوز، مجموعة تشرب ماء مع ستيفيا. الكمية كانت قريبة من استهلاك الإنسان اليومي. لكن التجربة لم تتوقف هنا. الفئران تكاثرت وجاء جيل جديد، وهذا الجيل لم يتعرض لأي محليات، ومع ذلك بدأ العلماء يلاحظون تغيرات، كأن هناك أثراً بقي رغم اختفاء السبب. النتائج: تغيرات صغيرة لكنها مهمة. النتائج لم تكن صادمة، لكنها مثيرة للانتباه. لم تصب الفئران بمرض السكري، لكن ظهر ضعف في تحمل الجلوكوز، أي أن الجسم أصبح أبطأ في التعامل مع السكر عند دخوله ارتفاع بسيط في السكر الصائم، أي أن مستوى السكر في الدم أثناء الصيام أصبح أعلى قليلاً. تغيرات في بكتيريا الأمعاء. وهنا نصل إلى نقطة مهمة جداً: الأمعاء ليست مجرد عضو للهضم، بل هي عالم كامل. ميكروبيوم الأمعاء، العالم الذي لا نراه. داخل أمعائك تعيش تريليونات من البكتيريا. هذا المجتمع يسمى gut microbiome، أي مجتمع البكتيريا النافعة والضارة داخل الجهاز الهضمي. هذه البكتيريا تساعد على الهضم، تنتج مواد مفيدة، تؤثر على المناعة وحتى على المزاج.
الدراسة وجدت أن المحليات تغير تركيبة هذه البكتيريا، تقلل من إنتاج مواد مفيدة، ومن أهم هذه المواد الأحماض الدهنية قصيرة السلسلة، وهي مواد تنتجها البكتيريا الجيدة وتساعد على تقليل الالتهاب وتحسين استجابة الجسم للإنسولين. عندما تقل هذه المواد لا ينهار الجسم، لكن يفقد جزءاً من توازنه. الجينات، ولكن ليس كما نعتقد. عندما نقول جينات غالباً نتخيل شيئاً ثابتاً لا يتغير، كأنها خطة نهائية مكتوبة داخل الجسم منذ الولادة. لكن الحقيقة أن الجينات ليست فقط ماذا نملك، بل أيضاً كيف تستخدم. وهنا يأتي مفهوم epigenetics، أي طريقة تنظيم وتشغيل الجينات دون تغيير تركيبها الأساسي. لنبسط الصورة أكثر، تخيل أن جسمك يحتوي على آلاف المفاتيح، كل مفتاح يمثل جيناً، لكن ليس كل المفاتيح تعمل في نفس الوقت. هناك مفاتيح تشغل وأخرى تطفأ حسب نوع الطعام، نمط الحياة، التوتر، وحتى نوع البكتيريا في أمعائك. بمعنى آخر، الجينات تشبه آلة موسيقية، لكن البيئة هي من تعزف عليها. في الدراسة التي تحدثنا عنها، لاحظ العلماء شيئاً مهماً. بعض الجينات المرتبطة بالالتهاب أصبحت أكثر نشاطاً، أي أن الجسم يميل لحالة استعداد للالتهاب، وبعض الجينات المرتبطة بالأيض أصبحت أقل نشاطاً، أي أن كفاءة الجسم في استخدام الطاقة قد تنخفض قليلاً. لكن المهم هنا أن هذا لا يعني وجود مرض مباشر، بل يعني أن البيئة الداخلية للجسم بدأت تميل في اتجاه معين. تخيل شخصين، الأول جسده متوازن، الثاني جسده في حالة استعداد خفيف للخلل. كلاهما قد يبدو طبيعياً الآن، لكن عند التعرض لنمط حياة سيء مثل قلة الحركة أو أكل غير صحي، الشخص الثاني قد يتأثر أسرع. وهنا تظهر الفكرة الأهم، الإبيجينيتكس. لا يخلق المرض، لكنه قد يفتح له الباب. والأكثر إثارة للاهتمام أن بعض هذه الإعدادات قد تنتقل بشكل جزئي للأجيال التالية، ليس كمرض بل كميل أو قابلية. وهذا يعيدنا للسؤال الأعمق: إذا كان جسدك يتأثر بكل ما تعيشه يومياً، فهل أنت فقط تعيش لحظتك، أم أنك تكتب جزءاً من مستقبل جسدك دون أن تشعر؟ هل هذه الدراسات تنطبق على الإنسان؟ هنا يجب أن نكون واضحين جداً. هذه الدراسة أجريت على فئران، وجسم الإنسان أكثر تعقيداً، يتأثر بعوامل كثيرة، يعيش في بيئة مختلفة. لذلك لا يمكننا القول أن المحليات تسبب السكري للأحفاد، لكن يمكننا القول هناك إشارات تستحق الانتباه. العلم لا يعطي إجابات نهائية دائماً، بل يفتح أبواباً للأسئلة. الملاحظة الحقيقية: لماذا لم تتحسن صحتنا؟ رغم استخدام المحليات لم تختفي المشاكل. لماذا؟ لأن المشكلة لم تكن في السكر فقط. تخيل شخصاً يشرب مشروبات دايت، لكنه يأكل أكثر ويتحرك أقل. في هذه الحالة المحلي لم يحل المشكلة، بل ربما أعطاه شعوراً زائفاً بالأمان. الجسم لا يتعامل مع عنصر واحد فقط، بل مع نمط حياة كامل. ماذا نفعل؟ وما هو الحل الواقعي؟ الحل ليس في الخوف ولا في الإفراط، بل في التوازن. يمكن استخدام المحليات لتقليل السكر تدريجياً، وليس كبديل دائم لكل شيء. والأهم تقليل الاعتماد على الطعم الحلو نفسه، لأن المشكلة الحقيقية ليست السكر ولا المحليات، بل اعتيادنا على الحلاوة. نحن نحاول دائماً أن نحصل على نفس المتعة، لكن دون ثمن. نريد الطعم دون أثر، لكن الجسم لا يعمل بهذه الطريقة. كل إشارة لها معنى، وكل طعم له تأثير. والسؤال المهم: هل نحن نستخدمها بوعي، أم أننا نعتمد عليها دون أن نشعر؟ أخبرني تجربتك. هل سبق أن شعرت أنك تتجنب السكر، لكن صحتك لم تتحسن كما توقعت؟ وهل برأيك أن المشكلة في السكر نفسه، أم في اعتمادنا المستمر على الطعم الحلو مهما تغير شكله؟
اكتب رأيك في التعليقات لنفهم الصورة معا. تنويه طبي. هذا الفيديو يقدم معلومات علمية عامة مبنية على دراسات حديثة، ولا يعتبر بديلاً عن الاستشارة الطبية. معظم النتائج المذكورة مستندة إلى أبحاث أجريت على الحيوانات، وقد لا تنطبق بنفس الشكل على الإنسان. المحليات الصناعية مثل سكرالوس وستيفيا لا تزال قيد الدراسة، ولم يثبت بشكل قاطع أنها تسبب أمراضاً عند استخدامها ضمن الحدود الموصى بها. وإذا كنت مهتم في فهم جسمك بشكل أعمق، اشترك في القناة وفعل الجرس، لأن كل فيديو هنا هو محاولة لفهم ما يحدث داخلنا قبل أن نشعر به.